ياه لا تبوسني يا اخي. هذا جزاتي، احبك وجاي اطمن عليك تسوي فيني كذا يا كفته. اصلا اكثر واحد يكرهني انت. قسما بالله غير صحيح، لا تسمع كلام الرجال. اقول لك انا عندي مشاوي ماني فاضي حق البربره حقك هذه. يلا مع السلامه. والله ما تقضي اي مشوار الا معي وعلى حسابي اي شيء. رفيقي خلي له مقام وله وقار، ما ضيق منها لو لحقني منها ضيق، لسار من جور الزمن قباس نار حقه حالي يسير طفايته هريق. هذه مفاهيم الصداقة.